بسم الله الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ कुरान मजीद के लिए माया नाज कारी फखरुल कुर्रा ज़ीनतुल कुर्रा आसनुल कुर्रा मोहतरम जनाब कारी मोहम्मद उस्मान यूसुफ साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला वो अपने प्यारे अंदाज में तिलावत कलाम पाक पेश करते हैं। मोहतरम जनाब कारी मोहम्मद उस्मान यूसुफ साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى بذنوب عباده الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا सारे अहबाब की गुजारिश है हौसला अफजाई करो बिल्कुल खामोश कर बैठो दीवारें नीचे छोड़ के बहु कुरान का अदब है हर जुबान जो सुभान अल्लाह की आवाज आवे तो रौनक बनाई करो शाबाश आखो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह आयत का स्टाफ हो गए ताकि
लेकिन जोर दी सुभान अल्लाह की करो या तो अली मोहब्बत है जज़ाकुमुल्लाह खैर माशाअल्लाह इन्हें सुस्ती ना करो कुरान दा अदब करो وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما وعباد وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما يبيتون لربهم سجدا جميل ما شاء الله
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا
إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق.
يوم